الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العظيم. أيها الأساتذة الكرماء، أيها الطلاب الأعزة الأحبة في الله، أيها المستمعون الحاضرون والسادة المحترمون، إن العواطف تجيش، وإن المشاعر تكاد تخرج من أحشاء القلب، ولكن اللسان قاصر عن أدائها، والنطق عاجز عن تعبيرها. ولكني أحاول أن أعبر عما يجيش بخاطري ويدور بخلدي على حسب ما يفتح الله علي من المعاني والكلمات، وهو ولي التوفيق. هذه فرصة سعيدة ووقت ثمين وأمل ورجاء كبيران. الوقت قصير والمعاني طويلة وكثيرة. أنا أشير إلى بعض الجهات والشرح من عند أنفسكم إن شاء الله. أيها الطلاب الأحبة، وخاصة أننا نريد أن نخاطب طلابنا وتلاميذنا الذين سيتخرجون قريبا من هذه الدار، حاملين شهادتها، مبلغين رسالتها، مؤدين واجبها نحو مجتمعاتهم وأمتهم. أيها السادة الحضور، إن المكانة التي وصلتم إليها والمنزلة التي حظيتم بها هي منزلة لا تدانيها منزلة، هي مكانة لا يقاربها أي مكانة. إن هذه المكانة تناطح الجوزاء سموا وتنافح الجبال صمودا. إن هذه المكانة التي يأملها كل إنسان يؤمن بالله. إن هذه المكانة هي مكانة الشهادة، صلتك بالله مباشرة بدون أي وساطة ووسيلة. هي شهادة بأنك صرت متأهلا لتفهم كلام الله، مراد الله، خطاب الله، وتتكلم مع الله مباشرة، وأنت تكون نائبا عن الله سبحانه وتعالى وخليفته فعلا وواقعا على أرضه، وتنفذ شريعته ومراده. وإن الله سبحانه وتعالى قد أودع خلافته في فطرة كل إنسان قوة، ولكنه أظهرها حقيقة وفعلا للعلماء والعارفين بدينه وشريعته. أيها الطلاب الأعزة، أيها العلماء الفضلاء، إن هذه المكانة التي وصلتم إليها ليست هي بدون أي مهمة ومسؤولية. كما تكون المنزلة رفيعة، تكون المسؤولية نحوها رفيعة وعظيمة مثلها. إن المسؤولية
التي نيطت بأكتافكم والتي وجهت إليكم هي مسؤولية الأنبياء، هي مسؤولية رسل الله. الله سبحانه وتعالى أرسل وبعث أنبياء ورسلا لمهمة عظيمة جليلة لا يليقها إلا شخصيات عبقريات عصاميات بارزات في صورة الأنبياء والرسل، وهم الذين ينادون بهذا النداء في أقوامهم: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. هذا نداء جميع الأنبياء. يقول سبحانه وتعالى تفسيرا لهذا: وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. هذه الآيات كلها تبين مهمة الأنبياء. واعلموا أيها العلماء أيها الطلاب أن هذا النداء لم يرفع في المساجد، لم يرفع في المدارس، لم يرفع في المعاهد التعليمية الدينية وفي البيئة الصالحة المؤمنة. إن هذه النداء، إن هذه الهتافات وهذه النداءات من الأنبياء رفعت في بقعة كافرة ملحدة كافرة بالله سبحانه وتعالى، بعيدة عن الله سبحانه وتعالى. إن هذا النداء رفع في معابد وأوثان، فيما بين الأوثان والمعابد. إن هذا النداء رفع فيما بين الطواغيت. إن هذا النداء رفع فيما بين الحكومات الطاغية الغاشمة الظالمة على الإسلام والمسلمين، وعلى كل نداء يربط صلة الإنسان بربه. كل كان في محاولة قطع صلة الإنسان بالرب فيحدث من الله سبحانه وتعالى هذا الأمر في صورة الأنبياء، وهم يهتفون في الأسواق، في البيئات، في المجتمعات، في الأندية، في المجامع، في المحافل، في كل مكان يستطيعون الوصول إليه، ينادون بهذا النداء الرباني: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. هذه كلمة صغيرة قد نفهمها كلمة توحيد، كلمة معنى واحد، كلمة عقيدة، بل إنها كلمة ثورة، كلمة انقلاب. إن هذه الكلمة إذا نزلت من الله سبحانه وتعالى على الأنبياء تزلزلت الحكومات، تزلزلت العروش الإنسانية، العروش البشرية، تزلزلت النظم الوضعية بهذا النداء، لأن هذا النداء هو يقطع كل صلة الإنسان بأي شيء إلا بربه الواحد. ويا أيها الإخوة الأحبة في الله، إن هذه المسؤولية بهذا المفهوم الشامل الجامع الكامل لجميع جوانب الحياة ولجميع جوانب المسؤوليات ولجميع جوانب الحياة الفردية والحياة الجماعية والحياة السياسية والحياة العبودية، بكل جانب من جوانب الحياة. إن هذا النداء يخاطبه ويصل إليه. فهذه المهمة هي التي توجه إليكم أيها الطلاب، يعني المدرسة والعلماء والدعاة والعاملين في سبيل الله هم الذين يطمئنون بكم أنكم صرتم متأهلين لأداء هذا الواجب نحو المجتمع، تقطعون صلة الإنسان بغير الله وتربطون صلة الإنسان بالله بكل جانب من جوانب الحياة، ليس في العقيدة فقط بل بالفكر، في العمل، في الدعوة، في التوجيه، في الكلام، في اللسان، في الاتجاهات، في كل جانب من جوانب الحياة الصلة للإنسان بربه وحده.
هذه هي المسؤولية التي نيطت بكم. وأنا أريد أن أوجه إلى بعض الجهات للتأهل الكامل لهذه المسؤولية العظيمة. أنا أريد أن أتكلم عن أمرين مهمين. الأمر الأول هو الكمال الباطني. إنما نرى سيرة الأنبياء ونريد أن نستخلص من سيرة الأنبياء معاني ومفاهيم، فنجد السمة البارزة في حياتهم هي إيقانهم الكبير وإذعانهم العظيم بالله سبحانه وتعالى في كل شيء. لا يأتي إليك ريب ولا شك في أن الإسلام هو النظام الوحيد لنجاح الإنسان، وهذا يغشى على دماغك، يغشى على قلبك، يغشى على جسدك، يغشى على اتجاهك، يغشى على عملك، يغشى على كل ما يصدر منك من قول وعمل وفعل. كل شيء يكون موجها إلى هذا المعنى والمفهوم. قلبك يكون مطمئنا بالإسلام، لسانك يكون ناطقا بالدين، ذهنك يكون مطمئنا بالشريعة، وأنت تكون منفذا عنها. وهذا المعنى إذا استولى على دماغك وقلبك وأنت أذعنت بهذا وتيقنت بذلك لصرت أهلا لأداء هذا الواجب. لأن الأنبياء هم الذين يكونون مؤدين عن رسالة الله سبحانه وتعالى بهذا الإيمان الكامل وبهذا اليقين الصارم وبهذا الإذعان العظيم. وبدون ذلك يحدث نفاق. اللسان يخالف القلب، العقل يخالف خليات القلب، ويحدث الصراع بين القول والعمل والفكر والحاجس، والإنسان لا يستطيع أن يؤدي دورا بارزا في المجتمع. فلا بد من الإيقان الكامل أنه لا عز ولا سعادة ولا نهوض ولا قيادة إلا بالانضمام إلى موكب الإسلام والانضمام براية التوحيد، وأنه لا نظام ولا سيادة ولا سياسة ولا نظام خلق ولا نظام معاشرة ولا نظام سياسة ولا نظام عمل ولا نظام عقيدة إلا عند الإسلام. كله باطل. الإنكار أولا ثم الإقرار. لا إله إلا الله، لا نظام إلا نظام الله، لا شريعة إلا شريعة الله، لا حق إلا حق الله. فماذا بعد الحق إلا الضلال؟ فأنى تصرفون؟ وأن هذا السبيل وهذا المجال الذي اخترتموه للعلم، للتضلع بشريعة الله سبحانه وتعالى وتعلم رسالة النبي صلى الله عليه وسلم ومعرفة حياة الرسول صلى الله عليه وسلم، قضيتم عمرا لا بأس به في هذا السبيل، فإن هذا الوقت يقتضي منكم أن تكونوا متفانين في سبيله، أن تكونوا مؤدين عن واجبه، أن تكونوا متأهلين بمهمته. والشيء الثاني الذي أريد أن أرشد إليه وهو الكمال الخارجي والكمال الظاهري. وهو الكمال الخارجي والكمال الظاهري أنا أقصد بهذا هو التأهل بالوسائل، التأهل بالأشياء اللازمة الضرورية لهذا الشيء، من الاستعداد الكامل، من المطالعة الواسعة، من معرفة الواقع، ثم تطبيق شريعة الله سبحانه وتعالى، لأن معرفة الوضع لازم لأداء الواجب. فمثل هذه المهمات اللازمة لابد من الاعتناء بها والاهتمام بها في معرفة حقيقة مسؤوليتك ومهمتك. وإني أنا أقول لك أيها الطالب الذي تسمى عالما، أو الطالب الذي يكون في هذا السبيل، لا تسمع مثل هذه الهتافات من بين بني جدتك ومن بين أترابك ومن بين أقرابك، حتى من بين أقاربك.
لقد كنت فينا مرجوا قبل هذا، لقد أعقدنا آمالنا الدنيوية بك، فماذا جئت إلا هذا المعنى والكلمة؟ فماذا جئت إلا هذا الذي أنت تكون نائبا عنه، مؤديا عنه، مبلغا عنه، وأنت نسيت كل هذا ما رجونا بك. فإن هذا ما سمعه سلفك، ما سمعه أنبياء الله سبحانه وتعالى قبلكم، فأنتم سوف تواجهون هذا ولا مشكلة في ذلك. وسوف يقول قومك ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز، لكن أنت تكون صامدا قائما قانتا صابرا أمام كل التيارات الجارفة، وأمام كل الطوفان، وأمام كل الطوفان الطاغي. أمام هذا وأنت تقيم سدا منيعا إزاء ذلك، لأن هذا الزمن وهذا الوضع القاهر، خاصة وضع بلادكم، يقتضي مثلكم أيها الطلاب العلماء الذين في هذا السبيل يتعلمون بالقرآن والسيرة وحياة النبي صلى الله عليه وسلم وتعاليمه، لأن نجاح الدنيا نيطة من قدر الله سبحانه وتعالى بشريعة محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا أدركتم مكانتكم ثم تضلعتم بهذه المهمة باطنيا ثم خارجيا، ظاهرا وباطنا، قلبا وقالبا، لسانا وفكرا، عقيدة وعملا، لتؤدون ما رجت بكم المدرسة وما رجت بكم العلماء أساتذتكم، لأنهم يرون في صورتكم علماء كبار، لأنهم يرون في صورتكم كتابا بارعين، لأنهم يرون في صورتكم أدباء مقتلين، لأنهم يرون في صورتكم دعاة متفانين في سبيل الله سبحانه وتعالى. وهذا ما رجوت بكم وعقدت الأمل بكم، وأنا أتأكد أن جميع الأساتذة وهذه الدار هي التي عقدت نفس الأمل بكم. ويا أيها الإخوة الأحبة في الله، أنا أقول بكل صراحة كما يقول أخ كبير لأخ صغير أنه لا يكفي لذلك مؤهلات سطحية أو مؤهلات متوسطة. إن صرت خطيبا أو صرت أديبا أو صرت كاتبا لما كفاك هذا لأداء هذا الواجب. إذا لم يكن هناك محرك قلبي، إذا لم يكن هناك دافع باطني، إذا لم يكن هناك هاجس قوي يتغلغل في سويداء النفس وإنه يتمكن في أحشاء الدماغ حتى كل ما يصدر منك يكون في هذا السبيل. إن اتجرت، إن عملت، إن قلت، إن خطبت، إن كتبت، إن تكلمت مع أحد، إن قمت، إن جلست، إن أكلت، إن شربت، كل ما صدرت منك من عادات ومن تقاليد حتى من الأمور الطبيعية لا يكون في أداء هذا الواجب، لأنك نائب الرسول، لأنك مبلغا عن شريعة الله، لأنك مؤديا رسالة رب العالمين هو الذي أهلكم بهذه المهمة واختاركم بهذه المسؤولية العظمى. فإن أديتم هذا الواجب وقمتم بهذه المسؤولية حق القيام لكنتم خير متخرجين من دار إسلامية إيمانية تعليمية تربوية إصلاحية. وإلا نقول بكل أسف، ولكن نحن نغلقه بأملنا بكم، وإلا لصارت المدرسة مشوهة بالطعن، وليست المدرسة فحسب بل الإسلام يطعن، لأن الذي يتأهل بهذه المؤهلات هو الذي لا يؤدي واجب الإسلام نحو المجتمع. فأنا أريد بهذا الكلام أن يكون الباطن مثل باطن الأنبياء، لا يكون مثل باطنهم أبدا ولا يدانيهم، ولكن يكون قريبا منهم
تحاكون بالأنبياء في الفكر والعقيدة والقلب، وتحاكون بالأنبياء في المظهر وفي الملبس وفي المنطق وفي كل ما هو ظاهر منكم، حتى صرتم جامعين بين نداء القلب ونداء اللسان، حتى صرتم جامعين بين رسالة الأنبياء وشريعة الله سبحانه وتعالى. لو أراد الله سبحانه وتعالى أن ينزل شريعته لأنزل كتابا وأوحى رسالة وأوحى شريعة إلى الأرض والناس يطبقونه، ولكن الله سبحانه وتعالى اختار أفرادا أكفاء لأداء هذا الواجب. فكذلك هذه سنة الله وسنة الكون، أن الله سبحانه وتعالى يختار طائفة من بني البشر وهم الذين يؤدون رسالة الله نحو المجتمعات والبيئات. وإني أقول وأنا واثق بهذا القول، أنا أقول وأنا واثق بهذا القول، أنا أقول وأنا واثق بهذا القول أن نظام الله سبحانه وتعالى، أن شريعة الله سبحانه وتعالى، أن رسالة الأنبياء عليهم الصلوات والتسليمات لا تنفذ على وجه الأرض إلا بكم، أنتم أهل لذلك بقدر الله، بشرع الله، بنداء الله سبحانه وتعالى. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، وهذا هو أمر حقيقي لا ننكره ولا يجحده ويجاحد، فأنتم صرتم أهلا لذلك، فعليكم أداء هذا الواجب وهذه المسؤولية العظمى وهذه المهمة الكبرى. لا لستم بمتخرجين عن العلم، صرتم متخرجين عن المدرسة. هذا تخرج لتأهيل لبيان أنكم صرتم مؤهلين لقراءة الكتب، أنتم صرتم مؤهلين لتعريف مراد الله وخطاب الله وشريعة الله مباشرة. ولكن مع ذلك تحتاجون إلى استمرار العمل، تحتاجون إلى الانسلاك في هذا العقد الثمين دواما حتى صرتم قادة، لأن الأمة تحتاج إلى القادة، الأمة تحتاج إلى المغيثين، الأمة تحتاج إلى من يأتي بسفينته إلى الساحل، وهو الذي يكون أهلا ليكون مجددا في هذا الزمان. وإني يقول إن مجدد هذا العصر سوف يكون من يعرف مراد الله سبحانه وتعالى ويطبقه في الواقع، ويعرف معرفة الأرض، ويعرف معرفة الشعوب، ويعرف الأوضاع الراهنة، ويعرف الانسجام والملائمة بين شريعة الله وبين الواقع والوضع الراهن، وهو يقدم حلولا ناجحة، وهو الذي يقدم مراد الله سبحانه وتعالى بأسلوب رشيد جذاب مؤثر يطابق لسان العصر، يطابق فكر الزمان، يطابق وسائل الزمان، وهو الذي يكون مجدد هذا الزمان. وسوف يكون منكم لو تجشمتم لذلك وكشرتم عن غيابكم وشمرتم عن ساق جدكم وساعد اجتهادكم، لأن الله سبحانه وتعالى وعد النصر والتمكين لكل من يسلك هذا السبيل. فعليكم العمل، ومنا القول، ومنا المنطق والرجاء والأمل، ومنكم العمل، وهو ولي التوفيق. والسلام ورحمة الله وبركاته.